السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حذيفة محمد من قناة قصص حذيفة، ورجعت لكم اليوم بقصة جديدة. قبل لا نبدأ بقصتنا لليوم حابب أقول شيء لأي أحد جديد على القناة. قناتي ببساطة راح تتكلم عن قصص متنوعة بطريقة جديدة وطريقة مختلفة. إلى الآن في 3 سلاسل في القناة، حكم وأقوال، قصص واقعية ونظريات، لكن صدقوني هذه بس البداية. كل أسبوعين راح يكون في قصة جديدة الساعة 3 العصر يوم الخميس. آراءكم واقتراحاتكم تساعدني إني أتحسن وأحسن المحتوى، فلا تبخلوا علي بتعليقاتكم. خلينا نبدأ بقصتنا لليوم. تنبيه قبل لا نبدأ بقصتنا لليوم، قصتنا لليوم تحوي مشاهد عنيفة وتفاصيل مروعة، فأتمنى لو أنك إنسان يكره هذه التفاصيل والأحداث أنك ما تكمل هذا المقطع، أو حاول أنك تكمل. خلينا نبدأ بقصتنا لليوم. قصتنا لليوم بدأت عام 2004 في إحدى الليالي الكئيبة في 14 من نوفمبر، عندما تلقى أفراد الشرطة اتصال بحدوث جريمة في إحدى ضواحي مدينة نيويورك. توجهت الشرطة بأسرع طريقة ممكنة لمركز الجريمة ليتفاجئوا بمسرح جريمة مروع، دماء في كل مكان، وكانت توجد جثتين هامدتين، أو كما ظن أفراد الشرطة أنها جثتين هامدتين في المنزل. الضحية الأولى كان بيتر بوروكو البالغ من العمر 52 سنة، وملقى بجانبه زوجته جوان. حالة جوان كانت مروعة لأي كائن بشري. كان وجه جوان مشوه تماما، جزء من جمجمتها محطم وإحدى عيناها مفقودة. في مسرح جريم أكثر من بشع، أفراد الشرطة حاولوا باستماتة للحصول على أي أدلة، لكن بدون أي فائدة. مسرح الجريمة كان أغرب شيء يمكن يتصوره أي إنسان، وراح أقول لكم ليه مسرح الجريمة غريب في نهاية القصة. نرجع لضحايا الحادثة. جوان بدأت تستفيق، وكانت تفقد وعيها تارة وترجع لوعيها تارة أخرى. فكان السؤال الوحيد موجود في أذهان أفراد الشرطة أن كان هناك مجرم قتل بيتر بوروكو وهم بقتل زوجته ولاذ بالفرار. الإنسان الوحيد القادر على مساعدتهم كانت جوان، لكن جوان كانت في حالة يرثى لها. أخذ أحد أفراد الشرطة على عاتقه أن يقوم بسؤال جوان في هذه الحالة المروعة. ضابط الشرطة سأل جوان أن تقوم بالإيماء برأسها إيجابا أو نفيا لبعض أسئلته. بدأ الشرطي أسئلته بأن يسأل جوان هل كان القاتل أحد أفراد عائلتها؟ قامت جوان بالإيماء برأسها موافقة. سألها الشرطي مرة أخرى هل كان القاتل أكبر أولادها جوناثان بوروكو؟ لكن هذه المرة جوان أومأت برأسها نفيا. سألها الشرطي هل كان القاتل ابنها الأصغر كريستوفر بوروكو؟ جوان قامت بالإيماء برأسها إيجابا. منذ ذلك الحين وجوان كانت في غيبوبة بسبب سوء حالتها. تم تسجيل إفادة جوان على أنها إفادة قبل الموت. كان أفراد الشرطة يمتلكون شخص لملاحقته، وهو كريستوفر بوروكو. كريستوفر كان يدرس في جامعة روشستر التي تبعد 230 ميل عن منزل عائلته. بدأت التحقيقات بخصوص كريستوفر وتم القبض عليه في النهاية، لكن الجميع كان يشهد في صالح كريستوفر، وأن شهادة والدته لم تكن كافية الجريمة بكريستوفر، لأنه لم توجد أي أدلة غير شهادة والدته. في منتصف محاكمة كريستوفر استيقظت جوان أخيرا وفعلت شيء صدم الجميع. جوان استيقظت على أخبار مروعة. زوجها مات، وجهها مشوه، وابنها على وشك المحاكمة. قامت جوان بنفي جميع أقوالها السابقة، وأخبرت أفراد الشرطة بأنها لم تكن بكامل وعيها، وأن محاكمتهم لابنها كريستوفر كان خطأ. لم تتوقف جوان عند هذا الحد، وأرسلت رسالة لأفراد الشرطة تخبرهم بأن يسقطوا جميع التهم الموجهة لكريستوفر، وأن يبدأوا بالبحث عن الجاني الحقيقي بحق زوجها. بالرغم عن كل الاتهامات التي كانت موجهة لابنها كريستوفر، جوان كانت تحضر في كل يوم للمحاكمة مسكة بيد ولدها وتحضنه وتطمئنه في كل حين.
لكن السؤال، هل كانت جوان في قرارة نفسها تعلم أن ابنها هو القاتل اللي حاول أنه يقتلها بدم بارد، ومع ذلك جوان كانت معه في كل حين؟ هل كانت جوان تعلم أن هذا هو القاتل، هذا هو الإنسان، هل هو الإنسان اللي حاول أنه يقتلها وكانت بجانبه تطمئنه؟ أفراد الشرطة لم يهتموا بهذا كله، وتم استكمال التحقيقات بخصوص كريستوفر. تم اكتشاف الكثير من الحقائق. أولاً، كريستوفر امتلك الدافع، وتم اكتشاف هذا الدافع بحصول أفراد الشرطة على إيميلات بين كريستوفر ووالده بيتر. كريستوفر اقترض قرض من البنك لتسديد رسومها الدراسية وشراء سيارة جديدة، لكن كان باسم والده. عندما اكتشف والده عن هذا الأمر، هدد كريستوفر بأنه سيكشف هذا الأمر لجامعته وللبنك إذا لم يعترف بنفسه. بيتر في آخر رسائله أخبر كريستوفر بأن والديه سيكونان بجانبه مهما حصل. كان هذا دليل كافي لأفراد الشرطة بأن يكون كريستوفر امتلك الدافع. ثانياً، حجة غياب كريستوفر في ذلك اليوم أنه كان نائم في سكن الجامعة، لكن رفقاء كريستوفر نفوا هذا الأمر وأخبروا أفراد الشرطة أن كريستوفر يمضي الليلة في سكن الجامعة. دليل آخر، كريستوفر كان يمتلك سيارة صفراء وسهلة الملاحظة. أغلب المحلات التي تم التحقيق معها والمتواجدة في الطريق الذي سلك كريستوفر للذهاب لبيت أفراد عائلته أخبرت بمرور سيارة جيب صفراء في يوم 15 من نوفمبر. كاميرات المراقبة المتواجدة في الجامعة بيّنت أن كريستوفر خرج من الجامعة في 10:30 مساء في 14 من نوفمبر، وعاد إلى الجامعة في 8:30 في 15 من نوفمبر. أفراد الجيران بلغوا أفراد الشرطة عن وجود سيارة صفراء غريبة بالقرب من المنزل عند وقوع الجريمة. كل هذه الأدلة كانت كافية لإقناع أفراد الشرطة بأن كريستوفر هو الرجل المنشود، لكن بدون أي أدلة حسية. لم يوجد أي دليل يربط كريستوفر بموقع الجريمة. إلى الآن ماذا تتوقعون؟ هل كريستوفر كان القاتل أم كانت توجد نظرية أخرى؟ أم هل يوجد متهم آخر؟ هل كل هذه الأدلة كافية لإثبات إدانة رجل لا يوجد أي دليل يربطه بمسرح الجريمة؟ هذا السؤال إلى الآن لم تتم إجابته. خلينا نتكلم الآن عن غرابة مسرح الجريمة. لماذا هذا المكان أغرب مسرح جريمة يمر على أفراد الشرطة؟ بسبب أن لم توجد أي بصمة في مسرح الجريمة، حتى سلاح الجريمة كان بدون أي بصمات. لم يوجد أي دليل على اقتحام المنزل. المجرم أو القاتل كان ملم بتفاصيل المنزل جميعها. وأهم شيء، الدماء كانت متناثرة في جميع أنحاء المنزل. والغريب في الموضوع، نظرية الشرطة الأولى كانت بأن الجريمتين وقعت في غرفة النوم، فلا يوجد أي سبب مقنع لتفسير وجود الدماء في جميع أنحاء المنزل. لكن كانت هناك نظرية أخرى من أفراد الشرطة. اتهم كريستوفر استخدم فأس لضرب رأس والده أكثر من 16 مرة، و3 مرات لوالدته جوان. بعد ما أنهى حياة أهم أشخاص متواجدين في حياته، كريستوفر قرر العودة للجامعة بكل بساطة وبكل دم بارد. نظرية الشرطة كانت أن في اليوم التالي استيقظ بيتر بعد تلقيه لأكثر من 16 ضربة بالفاس. استيقظ لقضاء يوم عادي تماما. استخدم بيتر السلالم للنزول لأسفل المنزل وغسل الصحون والأكواب. بعد ذلك عاد بيتر لغرفة النوم ولفظ أنفاسها الأخيرة. التفسير المنطقي لهذا الشيء إنها إحدى الضربات التي انهالت على جسد بيتر أصابت جزء المنطق في العقل، مما أثر على إحساس بيتر بمن حوله أو بالآلام أو بأي شيء مما حوله. خليني أشارك معاكم صور لجوان قبل وبعد الحادثة. يمديكم تلاحظون مقدار التغير المروع في شكلها. جوان الآن تضطر لارتداء عين زجاجية بدلا من العين التي فقدتها في الحادثة. قصتنا لليوم كانت غريبة جدا. من غرابة وبشاعة مسرح الجريمة
لحب مطلق لأم لابنها المفترض أن يكون القاتل والسبب في فقدانها لكل شيء. كانت هذه نهاية قصتنا لليوم، أتمنى أنها عجبتكم. قبل لا أنهي قصتنا لليوم أحب أشكر حساب قصص أسطورة على الانستغرام لمشاركة هذه القصة معانا. رابط للحساب راح يكون تحت في الديسكريبشن. أتمنى أنكم تشاركوني آراءكم واقتراحاتكم ونظرياتكم لتفسير هذه القصة تحت في الكومنتات. لا تنسون اللايك والسبسكرايب وتفعلون زر التنبيهات عشان ما يفوتكم أي شيء. أتمنى إذا حبيتم تدعمون أنكم تشاركون هذه القصة والكثير من القصص الثانية مع أي أحد تتوقعون أنه يهتم في القصص. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. انتظرونا الأسبوع اللي بعد الجاي بقصة جديدة. سلام.